أنا أنت عن جد رايحة على المسرح؟ شبك ليش هيك خايف وقلقان علي؟ يعني ليش لحتى ما أروح؟ طبعا ما في أي سبب لحتى ما تروحي. وأنا هيك عم قول. أنا ليش هيك عم تعملي؟ رجعي لعقلك. حبيبي ما عم بفهم عليك. بتعرفي إنه ما فيك تروحي. وليش لأ؟ مو رايحة لحالي، يا شفين حيروح معي. بس أكيد أنت لا بتعرفي. ما بعرف وما بدي أعرف. مفكرني ندمانة على اللي عملته؟ أبداً مالي ندمانة. لو رجع فيني الزمن لورا رح أعمل اللي عملته. بالنسبة إلنا الشي المهم هو إنه نحن منحب بعض، فهمت علي؟ مين اللي سائل على العالم؟ تخيلي إنه ما فيني روح. أنا بحبك وما في شي تاني أهم من حبنا، طالما ما تغيرت مشاعرك تجاهي. مشاعري ما ممكن تتغير وأنت بتعرفي. بس بترجاكي ما تروحي. عم أترجاكي أنا. معناتها أنت مدين إلي بشرح ليش ما فيني روح؟ ما فيكي لأنه ممكن يسبب لك. لهلأ ما فهمت عليك. سألت عن حصان لانكوفسكي المايتي 1. شفت الحصان وضعه منيح، وركه مايل بس رجليه وراسه ممتازين. رح أخده. الست أنا بعتتني لخبرك إنها جاهزة تروح على المسرح. شو منروح؟ ما رح أروح. بس أنا لازم روح لأني وعدت آنا. إذا بدك فيك تنضم لي بالمقصورة تبعي. خود مكان كراسينسكي. ما بقدر، عندي شغل. مثل ما بدك. شو اليوم؟ إيه العرض الرابع؟ أخي ومرته رح يروحوا لهنيك، وأمي كمان. أكيد ما رح تفوت هالمناسبة أبداً. يعني سان بطرسبرغ كلها رح تكون هنيك، وأنا راحت لهنيك. ليش عم تحطني بمثل هيك مواقف؟ ليش؟ لافرينتي، جهز لي تيابي.
ما عاد فيني ابقى ولا ثانية هون. عيب على الناس اللي بتحترم حالها تقعد قدام وحدة مو محترمة مثل هي. هيك شو جابها لهون؟ شفت؟ لكن ايه معكم مش عم يضحك. كثير حلو. برافو عليك. برافو احسنت. كثير حلو صوتك. فنانة. استمتعنا كثير. شكرا. كثير حبينا. كثير حلو. برافو عليكي. فعلا شي حلو. فرونسكي، أول شي ما عرفتها، بس مشيتك لساتها مثل ما هي، مثل مشية الضباط. إمتى رح تجي تزورنا بالإطعام؟ شي يوم رح اجي اكيد. يلا عن اذنك، بشوفك. ماما، ابني ليش مانك جنب الست كارينينا؟ صارت سيرتها على كل لسان، الكل عم يحكوا باللي صار فيها. ماما لو سمحتي ما بدي احكي بالموضوع. على فكرة هذا الموضوع كتير مهم. فاريا، برأيي كارتسوفا ما معها حق أبداً. هي وحدة تافهة وسخيفة. الست كارينينا شو قصة كارتسوفا؟ باختصار هي المرة غبية، حكولي شو عملت؟ رفعت صوتها قدام الكل وأهانت آنا بالحكي وراحت. أليكسي اسمعني، اللي صار كتير بشع. عم فكر اطلع لعندها وحاكيها. لا أنا بحل الموضوع.
عنا. انت السبب بكل شي عم بيصير. أنا قلتلك وترجيتك ما تروحي. كنت عرفان الوضع رح يكون سيء. بس سيء كان شي بيقرف. مستحيل انسى اللي صار لآخر يوم بعمري. قالت قدام الكل إني وحدة مالي محترمة وراحت. هاي المرة وحدة غبية وسخيفة، وانت بتعرفي قيمة حالك. ما تتضايقي. موضوع مو بهالسهولة. ليش وصلتني لهالحالة فرونسكي؟ انت لو كنت بتحبني. أنا معقول عم تشككي بحبي إليك؟ ايه، أنا بحبك أكتر مما بتحبني. أنت ما عم بتحارب مشان هذا الحب. سيرجي أليكسييتش، أهلين باربارا. أهلين فيك سيد سيرجي. كتير انبسطت إنه أنا رجعت شفتك والتقينا مرة تانية. أنت لحالك؟ إيه لحالي. شو لهلأ؟ ما قدرتي تأمنين له تابوت؟ وصيت على تابوت من أسبوع. كنت عم فكر إنه طالعوا معي على القطار وأخدوا على روسيا، بس التابوت ما خلص على الوقت، لهيك ما خلوني طالعوا بدون ما يكون محطوط بتابوت. ما بعرف شو بدي أعمل. أنا فهمان عليكي، بس ما عاد فيكي تنطري، ريحته بلشت تطلع. نحن لازم ندفنه هون. أنت وافقي وأنا برتب كل الأمور. غلط تضلي حاملتيه هيك معك. لازم ندفنه بأسرع وقت. لو سمحت، أنا حابة أخده. إذا تركته هون ورحت رح أتعذب. ممكن أطلب منك طلب؟ فيكن تجيبوا لي أكل؟ فوراً، تكرم عينك. شكراً إلك. ييغوروف، روح جيب أكل للست باربارا. حاضر سيدي. مين هاي؟ هاي باربارا فيدروفنا، بتشتغل ممرضة بالمشفى. المسكينة تركت ابنها واجت مشان تاخد جثة المرحوم زوجها. مسكين كان من أفضل ضباط المدفعية بقواتنا، للأسف انقتل بمعركة من أسبوعين. لهيك اجت مشان تاخد جثته على روسيا. حابة تدفنه هنيك. ست باربارا، فيني أحكي معك لو سمحتي؟ لازم تدفنيه احتراما لروحه. حرك الحطبات ظبطهم. ما بصير تعذبيه هيك بعد موته. لازم يندفن. ما تنسي انك تاركة ابنك وجاي لهون. حرام عليكي. لازم ترجعي لعنده وتهتمي فيه. وهيك روحه بترتاح. أكيد. مندفنه بمقبرة القطعة، هيك أحسن.
يلا. في غرفة للطبيب وفي صيدلية كمان. وبالنسبة لهدول الغرف فهن للتخزين والقطن. ومو بس هيك، في حمامات كمان مثل ما طلبت وركبنا فيهم بانيوهات رخام نوعيتهم عالية. أما بالنسبة لغرف العمليات فطلبنا كمية منيحة من تخوت بنوابض متطورة. شفتهم لسه عم يشتغلوا بالحوافل البرانية. امتى بيكون خالص كل شيء؟ بين الأسبوعين والثلاث أسابيع. أهلا وسهلا مدام أنا. وهون بالطابق أهلين الأرضي حبيبتي. طينا الحيطان وركبنا الشبابيك، بس بيضل عنا هلأ الأرضية الخشبية لسه ما جاهزة، بس رح يدهنوها، والطابق الفوقاني صار جاهز على 24. لما كان الحيط البراني عم بيتعمر قلت لك إنه لازم ترفع الأساسات، مو هيك؟ صح، كان ممكن يكون أحسن لو عملنا هيك، بس خلص هلأ مشي الحال. معناها لازم نظبطه. ماشي منظبطه. منقدر نعمل هون حيط فاصل إضافي بيناتهم. ما بيمشي الحال. لازم تفهم شغلة مهمة، ما بنقدر نزيد صلابة الحيط الأمامي بفاصل. بالسقف مثلاً هون تماماً لازم نعمل حيط فاصل خصوصي وما تقل سماكته عن 10 سنتيمتر. بدنا المبنى الجديد يكون مشفى، ما هيك؟ بس للأسف بلشنا بدون خطة وتأخرنا بالفكرة. طيب ماشي مدام، رح فكر بالموضوع. ايه، وبدي اقول لك كمان انه عندي شوية ملاحظات عن التهوية. أنا شفت تصميمك قبل شوي. عفواً منك مدام، بس شو الغلط بالتهوية؟ هذا يعتبر نظام حديث. بس ما رح تركب تدفئة بالغرفة الثانية، مزبوط؟ لا رح ركب. معناتها على هي الحالة ما رح يكون في مسافة كافية بين مداخل الهواء. أنا عملت شوية حسابات. كارل بدك تساعدني شوي. إيه طبعاً فوراً. بما أنه الفرق بالضغط بين طرفين المبنى يلي باتجاه الريح وعكسها بيتجاوز ضغط السرعة ب 15 ل 30%، فمن الواضح تماماً أنه الفرق عند مستوى الفتحات التحتانية. هيك مزبوط؟ مزبوط هيك؟ يعني الفرق بالضغط على مستوى الفتحات الفوقانية رح يكون هيك. شوف هيك على هذا الشكل. معناتها نحن بعد ما عرفنا الفرق الدقيق بالمستويين بنوصل لنتيجة، ويلي هي لنخلق ضغط الهواء اللي لازمنا رح نزيد المسافة بين المداخل والمخارج. ايه. هالقد هيك تماماً. هي كل القصة. شو كارل، مزبوط شغلي؟ إيه طبعاً، القصة بسيطة كتير. ايه بس عفواً منك مدام، انتي كيف عرفتيها؟ ببساطة إنه أنا مهتمة كتير بتنظيم هالمشفى. هلأ فهمت كل شي؟ ايه اكيد فهمت مدام. رح عيد حساباتي، صار لازم امشي هلأ. بالإذن. بتشكرك. بالإذن. بالإذن. أنا متفاجئ بمعلوماتك. من وين جبتيهم؟ أنا قريت كل الكتب اللي طلبتها، بس هيك. هلا عن جد قريتيهم كلياتهم؟ قريتي كل الاختصاصات تبع الأدب والعمارة والزراعة وتربية الخيول؟ وكمان بالحدادة. ليش عم تعملي كل هاد؟ قليلي ليش أنا؟ معقول ما بتعرف؟ أنا مو بس بدي إياك تحبني، أنا بدي أعمل كل شي بتطلبه مني كمان.
الحلوة اللي فايقة. شوفي هالحصان، شوفي كيف بيركض. أوه. أوه. حبيتي الحصان معك حبيبتي؟ ايه حركي حركي. ايه ليكي. إيه. عم يمشي. عن جد مالي مصدقة عيوني. دولي ليش ما قلتي لي إنك جاية؟ فرحتيني كتير. كيفك حبيبتي؟ ما بتتخيلي شو مبسوطة فيكي أليكسي. عن جد كتير انبسطنا بجيتك. يمكن أنتي تكوني تعبانة بعد لا هالرحلة أبدا، الطويلة. حابة نقعد أنا وياكي. معناتها رح نشرب الشاي. لافرينتي خليوني يجهزوا لنا غرفة الزاوية. حاضر. تمام. كيفها بنتك؟ آنيا شوف كيف منيحة كتير، صحتها منيحة، ثبات بمكانها. بس عم نعاني من مشاكل مع المربيات. كنت بدي فرجيكي إياها، بس بتعرفي أحياناً بحس إنه ما لي لزوم بغرفتها. ايه تمام، الضرب منيح. ما كان هيك الوضع أول ما ولدت. وابنك كيفه؟ ايه منيحة. كمان منيح. هلا هيك غلط؟ شفته مرة بس، شفتك غلط. ما بعرف شو بدي أقول لك. بدك تضرب بقوة. ما بعرف. ما منحكي بعدين بهالموضوع. يلا لشوف. حابة أحكي لك كل شيء. ايه منيح منيح. عم تطلعي فيني وكأنك متفاجئة إني مبسوطة هالقد بحياتي. بخجل أقول إني مبسوطة بدون مبررات. صار معي شي رائع وحلو مثل الحلم. لما بتكوني خايفة ومرعوبة بعدين بتفيقي وبتلاقي كل هالمخاوف قدامك ما لها وجود. أنا عشت بخوف ومعاناة، بس بهذا الوقت الحالي وبالذات لما أجينا لهون صرت مبسوطة كتير. فرحتيني، انبسطت باللي صار معك. ليش ما راسلتيني؟ ليش؟ لأني ما تجرأت أبداً. أنتي نسيانة كيف كان وضعي؟ ما تجرأتي؟ لو بتعرفي كيف بفكر. ما هيك لا، بعدين بنحكي بالموضوع. لا، قوليلي كيف بتفكري باللي عملته دولي؟ كتير حابة أعرف شو رأيك. أنا بفكر انسي، ما عم فكر بشي. أنا بحبك أنا، وإذا أنت حبيتي حدا بتحبيه مثل ما هو، مو بالطريقة اللي بدك إياه يكون فيها. إذا كنتي عاملة شي غلط رح ينغفر لك بسبب كلماتك وكمان بسبب زيارتك إلي. أنا بحسدك كتير أنا. تحسديني؟ ما بظن إنك فهمانة شي من وضعي يا دولي. أنا فكرت بحياتي شو أخذت من 15 سنة زواج؟ الحمل مثلاً؟ الغثيان؟ ولا وجع الرأس الدائم؟ شو بدي أحكي لا أحكي؟ ولا على الولادة؟ يعني تعب وعذاب ما بينتهي وليالي بدون نوم. هي الأوجاع اللي ما بتخلص أبداً. هيك حالتي. ليش عم يهاجموكي؟ ليش؟ ماني أحسن منك بشي. ايه فيك تقولي إنه عندي زوج بحبه، يعني مزبوط هالشي، بحبه بس مو مثل ما بدي، وإنتي حبيتي كمان. شو الذنب اللي عملتيه إنتي؟ بدك تعيشي حياتك. الله زرع هالشي فينا. الحب شي جواتنا ما فينا نتحكم فيه.
لو كنت مكانك كنت عملت نفس الشي. ما بعرف إذا كان معي حق لما أخذت بحكك وسمعت منك لما إجيتي لعندي على موسكو. أنا كان لازم أتركه وارتاح وبلش حياة جديدة. كان لازم حب وانحب، حب وانحب مثل ما بدي أنا. هيك أحسن هلأ؟ أنا ما بحترمه مع إني عم أتحمله كتير، بس أنا بحاجة ستيفا، عم تفهمي؟ يلي شايفته إنك مالك فهمانة شي من حالتي. بلا فهمانة كتير منيح. برأيي أنت عملتي شي حلو صح، وأكيد ما رح لومك عليه أبداً. أنت سعيدة وعم تخلي شخص تاني سعيد. مانك مخنوقة مثلي، بس مثل العادة نشيطة وذكية ومنفتحة على كل شي. منيح اللي عرفتي شو صار هنيك بسانت بطرسبورغ، بس أنا هون ومبسوطة. لو كنت بعرف إنك ما رح تحتقريني أكيد كنت. لا تحكي هيك، ما عاد تحكي هيك أنا. من فرحتي عم أقول شغلات سخيفة. أنا مبسوطة فيكي كتير، وإنك رح تشوفيني مثل ما أنا، ومالي مضطرة إني برر لك أي شي. أنا بس بدي أعيش وما سبب أذى لحدا، بس لحالي. شو رأيك أحكي لك عن أعمالنا بالقصر؟ اطلعي، شايفتي؟ هلأ بما أنه انتقلنا من المدينة، بثروته بيقدر يكون له تأثير عظيم على الحياة الريفية. الإيد الخلفية لازم تكون بشكل مستوي، تمام؟ هيك بتشد عضلات الذراع. انتبه علي منيح. ايه